سلام ومرحبا بالجميع في قناتكم The Easy School. اليوم عندنا الجزء الثاني ديال السلسلة ديال Food and Drinks. أول حاجة غادي نبداو بها هي Snacks، يعني الوجبات الخفيفة. يلا نتعرفوا عليهم. Let's get started. يلا نبداو. Nuts اللي هما اللوز، كركاع، كاوكاو، أكاجو، يعني المكسرات. Trail mix هذا تيكون فيه المكسرات مخلط معاهم شوكولا اولا M&M's، chips، biscuit، يكون كلشي مخلط. Dried fruit اللي هما الفواكه المجففة فحال زبيب، برقوق، مشماش، شريحة. Energy bars هادو اصابع الشوفان اولا بيموات اللي كيعطيو الطاقة، تكونوا متكونين من الشوفان، مكسرات، الفواكه الجافة الى اخره. Pretzels تيكونوا على هاد الشكل اللي في التصويره وكيكونوا مالحين. Crackers هو واحد النوع ديال البيمو اولا بسكويت كيف ما موضح في التصويره. Rice cake اللي هادي حلوه مصوبه بالدقيق ديال الروز وتتكون عامره من الداخل. بوب كورن اللي هي القليه، تتكون يا اما مالحه او حلوه. Cheese and crackers هذا fromage وال crackers يعني ال biscuit. Fruits اللي هما الفواكه. يوغرت اللي هو دانون. تشيبس اللي هو chips. Vegetables هو الخضر، كاينين اللي كياكلوهم في السناك، غالبا كتكون من خيزو والخرشف. كاين غنخلي لكم فيديو ال lien ديالو في صندوق الوصف ديال الفيديوهات ديال ال vegetables و fruits، فواكه والخضر. كوكيز اللي هو cookies. Brownies نوع ديال الكيك كنقولوا ليه البراونيز. دابا غادي نتعرفوا على الحلويات والانواع ديالهم. Sweet and desserts. Cookies déjà شفناه اللي هو كوكيز. كيك اللي هو حلوة ديال la crème. Chocolate اللي هو شوكولا. Candy اللي هو الفانيد، les bonbons. Ice cream glace. Sorbet تاع هذا نوع ديال ال glace، غير هو هذا تيكون مصاوب بالفواكه. Puddings هذا flan. Cupcakes نوع ديال الكيك. Pie فطيرة معمرة، غالبا كتكون معمرة بالفواكه. Tarts أو لا tart اللي هي tarte أو لا تورتة. Jelly and jam، jelly اللي هو jelly و jam اللي هو ال confiture. Donuts اللي هما donut. Pastries هادو الحلويات بجميع الانواع بحال داكشي اللي كنلقاو في ال pâtisserie. دابا غادي نتعرفوا على الانواع ديال الخبز. Bread، white bread اللي هو الخبز اللي مصاوب force، white كتعني اللون الابيض. Wheat bread اللي هو الخبز ديال القمح، تنقولوا ليه خبز الدار. Whole grain bread خبز بالحبوب الكاملة، يعني كاع الحبوب أو كاع الزرارع. Rye bread خبز مصنوع بواحد الحبوب سميتهم حبوب الجودر، دايرين فحال القمح كيف ما كتشوفوا في التصويره. Hot dog bun اللي هو خبز ديال hot dog. Hamburger bun اللي هو الخبز ديال البرجر. كرواسون اللي هي كرواسون. في ال UK يعني England تنقولوا Swiss roll، وفي ال US تنقولوا امريكان كنقولوا jelly roll اللي هي واحد الحلوه مدوره ومعمره ب la crème. Pretzel كعك مملح. بايجل نوع ديال الخبز كيكون بحال الدونات في شكل. Donut déjà شفناه اللي هو ال donut. Bread stick هادو كيكونوا مصوبين بالخبز وكيشكلوهم فحال شكل العصا، stick يعني عصا. French bread or baguette parisienne. يلا نتعرفوا على الانواع ديال البذور اللي كناكلوها. Seeds هي البذور. Sunflower seeds بذور نوار الشمس اولا كيف ما كنعرفوهم الزريعه كحله. Chia seeds بذور اولا حبوب شيا. Flax seeds بذور الكتان او تنقولوا لها زريعه الكتان. Hemp seeds اللي هما بذور القنب. Poppy seeds اللي هما بذور الخشخاش او لا كنتي تعرفوهم بال pavot. Squash seeds او لا pumpkin seeds اللي هما بذور القرعة الحمراء، يعني الزريعه البيضاء ديال القرعة الحمراء. يلا نتعرفوا على جميع المكسرات اللي موجودين في العالم. مكسرات nuts. Peanuts فول سوداني. Pecans اللي هو جوز أمريكي. Almonds اللي هو اللوز. Walnuts اللي هي قرقاع. Macadamia nuts اللي هو جوز ديال ميكاديميا. Cashews كاجو أو la noix de cajou. Hazelnuts بندق أو la noisette. Brazil nuts اللي هو جوز برازيلي. دابا غادي ندوزو لاخر حاجة هي grains يعني الحبوب. Barley الشعير. Corn الذرة أو الكبال. كينوا الكينوا كتبقى نفسها في العربية. Rice اللي هو الروز ولا الأرز. Wheat هو القمح ولا القمح. Oats أو لا oatmeal يعني شوفان. Sorghum اللي هو الذرة الرفيعة. Millet كيقولوا ليه الدخن أو لا عندنا حنا معروف بإيلان. Buckwheat اللي هو الحنطة السوداء. وصلنا لاخر ديال الفيديو تاعنا. اللي عنده شي تساؤلات او لا اقتراحات يخليهم في les commentaires. نتمنى نكون فدتكم. الى اللقاء وشكرا على المشاهدة.